باب لا يدخل الدجال المدينة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن السوريين قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه يوم الرجل وهو خير النداء قال من خيار الناس فيقول أشهد أنك الدجال <سؤال> الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال ورأيت من قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقولون لا فيقتله ثم يحيي فيقول وطم والله ما كنت فيك أشد بسيرة من اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه وبه, وبه, قال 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 M M وبه, وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن معيب بن عبد الله بن عبد الله المجيب بن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة يأتي الدجال فيجد الملائكة يحرسونها يحرسونها فلا يقرب الضجال ولا الطعن إن شاء الله باب يا جود وما جودا وبه, وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا إسماعيل قال حدثنا أبي عن سليمان محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن أبي بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثت عن أم حبيبة بنت أبي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوما فزيان يقول لا إله إلا الله وإن, وإن للعرب من شر قد اقترب اليوم من ردم من ردم ياجودة وماجودة مثل هذه وحلك عباها من, من التي تليها قال زينب بنت فقلت يا رسول الله السنة المتصل منا الى شيخ الامام هما من حافظ الحجه ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن المغيرة بن البرد البخاري اليماني رحمه الله تعالى اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم امين يا رب العالمين